مرحبا، بلش الاجتماع شي؟ لا لسه، ناطرين المدير التنفيذي اللي بعته الاتحاد، بجوز يتأخر شوي. تعي نقعد. على اساس تقدموا اعتراض مشان قضية العامل سليم، شو صار معكم؟ نحن قدمنا الاعتراض، والاسبوع الجاي الجلسة، والقاضي رح يرفع القرار بالاعتراض تبعنا. لا تواخذوني يا رفاق، ممثل الاتحاد هلأ وصل، لهيك تأخرنا. هلأ بيجي ومنبلش بالاجتماع. أنسة رزان، كان بدنا نقدم اعتراض بقضية سليم، شو صار؟ هلأ كنا بالسيرة أنا والزملاء، ولا يهمك، الأسبوع الجاي الجلسة ورح تنحل القضية. ممتاز، تفضل. مرحبا أحمد بيك، كيفك؟ بتعرفي السيد أحمد من قبل؟ ايه، أنا والأنسة رزان بنعرف بعضنا من الجامعة. معناها بتعرف مدام نيفين كمان، لأنه كانت مع الأنسة رزان بالكلية ورفيقتها كمان. صح أنسة رزان؟ ايه صح، مزبوط كلامك. أنا ومدام نيفين ما التقينا من قبل، ما بعرفها. لو شايفها بالكلية كنت تذكرتها أكيد. تفضل تفضل أحمد بيك، ارتاح. مرحبا مدام، أنا أحمد. أهلا وسهلا، أنا نيفين. ارتاحوا يا رفاق. موضوعنا بخص الحكومة اللي عم تكبس النفس على الطبقة العاملة، هذا كله طبعا بسبب توجيهاتنا السياسية للعمال. لهيك مهمتنا نحن انه ننهي هذا الحصار يا رفاق، بالمؤسسات والمعامل والمشاغل والشركات والساحات. ومع كل هذا نحن لازم نكون على أتم الاستعداد كرمال نقدر ندافع عنهم. هذا هو موضوعنا اليوم. نيفين، نيفين، مشان الله لا تعملي هيك، شبكي اصحي بقى. نيفين لا تجني، خلص اصحي لحالك. نيفين، الله يوفقك حبيبتي. نيفين، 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 شبكي بنتي مو شايفة قدامك، لوين رايحة؟ شو صاير معك؟ مو صاير شيء، انت وين رايحة؟ أنا نازلة على السوق لشوف عثمان ونشتري تلفزيون. منيح، المهم يكون مبسوط. يا روح أمك، انت شبك؟ ها؟ أمي، أحمد رجع لهون. هو هون. شفتيه مو؟ اليوم التقينا باجتماع بالشغل عنا. أمي شو بدي أعمل؟ حاسة حالي ضايعة. خليكي قوية، لا تخلي غسان يشوفك بهالحالة. فوق كل شي غسان عازمني على العشاء برا، وأنا بهالحالة كيف بدي أروح معه يا الله؟ ما بدي أشوفك ضعيفة، وروحي مع جوزك على العشاء، ولا تشغلي بالك قدامه بشي راح وانتهى من زمان. فهمتي؟ بخاطرك أمي. نيفين طالع بتجنني. شكرا غسان. هزار، نحن طالعين. بتكون جاعت هلا، طعميها اكلاتها ونيميها. ماشي؟ ايه لا تاكلي همها يا خانم. نمشي؟ نمشي يا حبيبتي انا. Sunshine when she's gone. not war when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she's gone away. بتحبي نرقص؟ ما بعرف. انت شو بدك؟ قومي نرقص. طيب. She's gone to stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away. Hey, I have to leave the thing alone, but ain't no sunshine. شبكي نيفين؟ جبتك لهون مشان تنبسطي وتغيري جو، بس مو شايفك مبسوطة. مو رايقة. بعتذر منك. شو اللي مضايقك؟ حبيبتي شبكي احكي لي. شو في نيفين؟ خلينا نروح. Anytime.